الجيش الملكي وخسارة صعيبة اليوم ضد حسنيه اكادير اللي بالنسبة ليا غتبعثر لهم الاوراق بزاف، وتقدر تكون هذه الخسارة النقطة ديال التحول ديال البطولة كامله. والجماهير ديال الرجاء في هذه الليله. يعني الجماهير اليوم غيكونوا ناشطين، وبالخصوص ديال الرجاء اللي من بعد ما تعرضت الجيش الخسارة ولا ربحوا هما الماتش غتولي نقطة واحده. ملي كتولي نقطة واحدة هنا كيتزاد الضغط بزاف على الجيش الملكي، حيت فرق بين الماتشات اللي فاتوا والماتشات اللي جايين. الماتشات اللي جايين لا ربحت الرجاء غتشوف انها الرجاء كتطلع متصدره مؤقت، يعني كتصدر الترتيب مؤقتا وكتولي ضاغطة عليك. هنا اش كنقول لك، فين تكون واحد النقطة ديال التحول، وهنا فين غتشوف ان لعابه الجيش الملكي واش لعابه يعني اللي عندهم expérience وخبره كبيرة في انهم يجيروا بحال هاد المواقف ولا.